هلو بنات، شلونكم؟ دا اشوفكم الطريقة مالتي بالقيمر. طبعا هاي الوجبة الثانية. الكريم، هذا الكريم اللي استخدمته heavy whipping cream، استخدمت ال package الكبير، اكو صغير هيجي واكو هذا الثاني double. اول مرة اخذه هيجي على السريع، ارجع بس حتى تصير كريمة بداخله، وبعدين افتحه واخليه بالبايركس وهو بارد واخلي النار عليه. هسه انا هاي الدرجتين، اخليه هيجي على الدرجتين، يعني الخطين، يعني هو الطبخ مالتي بيه خطين، واحد اثنين. okay، ما عليكم بالطبخ محروق من وراء الارجيلة. المهم اخليه الى ان يظل يبلش يبقبق، اطفيه واتركه يبرد، وبعدين اخليه بالبراد، واخلي هاي اسوي من الليل، بالليل للصبح ابلش اقص الحواف مالته، وبعدين اقسمه والفه هيجي على كيفي بحيث يصير رولة، اسويها رولة رولة رولة. بعدين اللي يزود من عنده همين ارجع اسويه همتين، اخليه بالثلاجة. هسه هذا هم اخلي كم قطعة راح تصير، والزايد اضيفه ويا الحليب وافوره واسوي هذا روبة لبن. زين، وهاي الوجبة الثانية، واذا جربتوه قولولي، والف عافية مقدما.